الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فهذا هو الدرس التاسع في المبحث الأول، وعنوان هذا الدرس: الآثار السيئة الناجمة عن عدم التمسك بمنهج السلف. الآثار جمع أثر، الآثار السيئة يعني الآثار السلبية، الناجمة يعني الحادثة أو المتولدة عن عدم التمسك بمنهج السلف. إذن هذا الدرس يناقش ويبين الآثار السيئة، يعني ماذا يحدث وماذا جرى في عالم المسلمين اليوم بسبب ترك هذا المنهج وبسبب عدم التمسك به عياذا بالله. قال المصنف غفر الله له: لقد نتج عن إهمال منهج السلف وعدم الرجوع إليه. ماذا نتج عنه؟ الوقوع في أخطار كثيرة وفتن عظيمة، من أهمها ما يأتي. طبعا هي أربعة آثار. سوف نأخذ في هذا الدرس التاسع سوف نأخذ أثرين، وفي الدرس العاشر القادم بإذن الله تبارك وتعالى نكمل بقية الآثار. الأثر الأول: إهمال جانب التوحيد بالكلية أو ضعف الاهتمام به. ولا شك أن هذا أثر خطير جد خطير. إن جانب التوحيد علما واعتقادا وعملا، وبخاصة توحيد الألوهية والعبادة، قد تم إهماله بالكلية أو ضعف الاهتمام به من جهة كثير من الجماعات والحركات الإسلامية العاملة في الساحة الدعوية اليوم. هناك جماعات وحركات رفعت شعار الإصلاح وشعار الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، لكنها وبكل أسف هي بعيدة كل البعد عن منهج السلف في تقرير التوحيد، ولا سيما في توحيد الألوهية والعبادة. وسيأتي تفصيل هذا بإذن الله تبارك وتعالى. وإن العجب لا يكاد أن ينقضي من مرارة هذا الواقع الأليم، بالرغم من أن هذا الجانب من التوحيد له من الأهمية في الكتاب والسنة وأصول الدين ودعوة الأنبياء والمصلحين، ما يوجب أن يكون هو الهدف والغاية الكبرى لأي داعية. يعني هذا العجب من ماذا؟ العجب من إهمال هذا الجانب من التوحيد وعدم الالتفات إليه في الوقت الذي يمثل هذا التوحيد الهدف والغاية الكبرى، يمثل الهدف والغاية الكبرى والأهمية العظمى. يعني كيف يترك؟ كيف لا يلتفت إليه وهو يمثل الهدف والغاية الكبرى؟ ولا غرو، يعني ولا عجب أن يتبوأ التوحيد هذا المقام العالي في بناء الإسلام العظيم، فإنه هذا للتعليل. يعني لا عجب أن يتبوأ التوحيد، أن تكون له هذه المكانة العظمى وهذا المقام العالي في بناء الإسلام العظيم. لماذا؟ ما السبب؟ ما العلة؟ فإنه هو الغاية الأولى من خلق الجن والإنس، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يعني إلا ليوحدون، كما ثبت ذلك عن ابن عباس رضي الله عنهما. وهو أول ما يتوجه إليه أمر الله وقضاؤه، كما قال تعالى: وما أمروا إلا، هذه ما نافية، وإلا ما نافية وإلا للاستثناء. وهذا الأسلوب من أساليب اللغة العربية يفيد الحصر والقصر
يعني ما أمروا إلا ليعبدوا الله. يعني أمر الله تبارك وتعالى متوجه في توحيده سبحانه وتعالى، إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، إخلاص الدين العبادة، حنفاء يعني مستقيمين. الحنيفية هي الاستقامة وعدم الميل وعدم الانحراف. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. نص واضح صريح، وهو الغاية من بعثة الرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. في كل أمة بعث الله رسولا. بماذا؟ أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، والطاغوت هو كل ما يعبد من دون الله تبارك وتعالى. إذن التوحيد هو عبادة الله وحده لا شريك له، والبعد كل البعد عن الطواغيت التي تعبد من دون الله عز وجل. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وهو الغاية من إنزال هذا القرآن العظيم بإحكام آياته وتفصيلها، كما قال تعالى: ألف لام راء كتاب أحكمت آياته ثم فصلت، أحكمت ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لما؟ ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأكمل إن شاء الله في المقطع التالي.